اللي بقات ليه قل من 90 يوم. هذا الفيديو جيت باش انني نعاونك، ما جيتش باش انني نقول لك ما بقاش الوقت باش انك تبريباري. بالعكس، جيت باش انني نعطيك واحد الطريق، نفتح لك واحد الباب باش انك تشوف كيفاش تبريباري الجهوي. المرحلة الاولى في الفيديو غادي نعطيكم النصائح، المرحلة الثانية غادي نعطيكم الاغلاط ولا الاخطاء اللي ما خصكم انكم ديروا، وفي الاخر غادي نعطيكم ال programme اللي غتخدموا به باش انكم تبريباريو الجهوي مزيان تجيبوا ديك النقطة اللي بغيتوها. كتبت لكم 5 النصائح. النصيحة الاولى اللي هي قرا 50 دقيقة وارتاح 5 دقائق، اللي هي تقنية برومودورو. النصيحة الثانية، حاول تدرب عقلك يخدم بكري في الصباح، حاول دير les exercices صعاب في الصباح، حاول تدرب عقلك يخدم الصباح اكثر من انك تخدم. حاول، المهم نشرح لك مثال، عوض انك تخدم في الليل حاول انك تخدم في الصباح بكري، حيت كون ما كتخدم الصباح بكري الدماغ ديالك كيولف انه يخدم لك في الصباح باش نهار الامتحان ما تقولبش. حيت انت دابا الا راك تخدم في الليل راه نهار الامتحان راه تقولب، الدماغ ديالك كيتسنى حتى الليل عاد انه يخدم. النصيحة الثالثة اللي هي نظم النعاس ديالك، خصك تنعس بين 6 حتى 10 د السوايع. النصيحة الرابعة اللي هي خصك كل نهار الحد المراجعة، كل نهار الحد دير فيه مراجعه شاملة للدروس ولا داكشي اللي حفظتيه دير ليه واحد مراجعه ثانية نهار الحد. النصيحة الخامسة اللي هي حاول انك في هاد la période هادي تدير programme لراسك، ما تاخذش عند اي واحد programme، غير خد شي فكرة من عنده، شي حاجة كتبو في شي ورقة وصوب ال programme ديالك اللي مناسب ليك انت. دابا غادي ندوزو الاغلاط ولا الاخطاء اللي ما خصك انك تديرهم. الخطا الاول اللي هو les nuits blanches، انك تسهر في الليل ولا تخدم في الليل. هذا اكبر غلط ممكن انك ديرو، حيت غير كتخرج على راسك وما كتستافد من والو. الغلط الثاني اللي هو الناس اللي كيفكروا انهم ياخذوا منهجيه تاع production écrite من يوتيوب. هذا راه اكبر غلط ممكن ديرو، حيت غير يقولوا غير عليك حياة غير تجيب ديك صفر وتقولب نهار الجهوي. المهم حاول ما امكن انك ما تاخذش منهجيه حتى شي بلاصة، حاول تصاوب المنهجية لراسك. الغلط الثالث، حاول انك تغبر لي على بنادم، غبر لي على الصحاب، غبر لي على les réseaux sociaux، ركز لي غير على داك الهدف ديالك في هاد la période اللي بقات الجهوي. تقريبا بقات لكم 85 يوم ولا 84 يوم، ما عرفتش شحال اللي بقى لكم، وخصكم تركزوا في هذه المدة. راه هذه المدة راه كافي باش انك تجيب النقطة اللي كتحلم بها. المرحلة الاخيرة في هذا الفيديو غنعطيكم فيه ال programme اللي كنخدم به انا، وال programme هو هذا. ال programme يتقسم 90 يوم، 50 يوم الاولى غتخصوها الحفظ والفهم، و30 يوم الاخرى ديروا فيها التمارين تخدموا فيها الجهويات والمهم التطبيق، و10 ايام ولا هذيك المدة اللي شرط لكم ديروا فيها المراجعة سريعة لكل الدروس اللي حفظتوها. ال programme هو هذا، نحط لكم التصويره ديالو هنايا. هنا غنوصل لنهاية الفيديو. اسمع لي مزيان، راه صاحبي راه ما بقى والو الجهوي دابا، خصك تبريباري من دابا. صافي سالي هاد الفيديو، نوض نيشان خذ ورقة، صوب programme، قاد المسائل ديالك وبدا ليا préparation من دابا باش انك تجيب النقطة اللي كتحلم بها. ما تنساش like، partage، commentaire. هاد الفيديو ضربت فيه تماره بزاف باش انا نجيب لكم معلومات غينفعكم، معلومات من التجارب ديال الناس، معلومات من التجربة ديالي، من التجربة ديال بزاف تاع الناس. وهادشي كان في هاد الفيديو. ما تنساوش like، partage، commentaire. نتلاقاو في الفيديو الجاي. الله.